يا الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد من السلسلة ديال تعلم البرمجة. في هذا الفيديو غنشوفو الجزء الثاني وهو المات ابليك، واللي غنشوفو فيه الكوداج بينار. شنو هو الكوداج بينار؟ عارفين ان الاورديناتور وهو واحد الماشين الكترونيك كتخدم بالضوء، واللغة ديالها معروفة بانها بينار، يعني واحد وزيرو. واحد وزيرو كتمثل الانقطاع ديال التيار الكهربائي ووجوده. يعني مثلا واحد هي دايز الضوء وزيرو مقطوع الضوء. يعني هذه هي اللغة ديال لاماشين، يعني اي حاجة كتافيشيها لك يعني في لاماشين ديالك فهي مكونة من واحد وزيرو، يعني الكترونات، يعني ضوء. ما ندخلش بزاف. مثلا كتكون كتبرمجو شي برنامج، يعني في اي برنامج اي لغة، نتوما كتكتبوا الكود يعني باللغة ديال ديك اللغة ديال ديك اللغة، كتكتبوا بهذيك المصطلحات ديالو. نتوما اش كيدير داك البرنامج؟ كيقوم بانه كيحول هذيك داكشي اللي كتبتو كيحولو هاد اللغة بينار، يعني وحدات واصفار. يعني هاد الرقم، هاد الشيفر، هاد لو نومبر كيمثل لينا واحد رسالة اللي كتفهمها لا ماشين ديالو. يعني هادشي اللي كاين في هاد كوداج بينار. يعني كل رقم كيمثل لينا شيء، كل نومبر كي عنده واحد البوا بينار على حسب لا بوزيسيون ديالو. يعني واحد عندها واحد البوا ديالو، ولكن على حسب هاد لو شيفر، على حسب هاد لو نومبر عندها واحد البوا، وعلى حسب لا بوزيسيون ديالو هو اللي كيتسمى بالبايت. كل رقم البوا ديالو كيكون بالبايت. في الجزء الثاني اللي غنشوفوه دابا هو اللي غنشوفو العمليات ديال هاد البناء. غنشوفو لي زوبيراسيون، بينار عفوا، يعني الاديسيون والملتيبليكاسيون كيفاش كدار في هاد الكوداج بينار. يلا نمشيو للجزء الثاني، خليكم دابا نشوفو لي زوبيراسيون بينار. نبداو بالاديسيون. غيكون يعني كاع الاعداد غيكون واحد وزيرو، يعني ما بين واحد وصفر. واحد زائد صفر هي واحد عادي معروف كما في المعطل العادي. صفر زائد واحد هي واحد، يعني قريبنا. لكن واحد زائد واحد صفر، صفر زائد صفر واحد، هادو هما الكا اللي مختلف. واحد زائد واحد صفر، صفر زائد صفر واحد. دوزو الملتيبليكاسيون. قبل ما ندوز الملتيبليكاسيون عندنا واحد المثال، هو يبان لكم هنا مثال ديال واحد الجمع ديال دو نومبر. كما شفتوا هذه هي العمليه الريزلطا ديال الجمع ديال هاد دو نومبر. دابا ندوزو ملتيبليكاسيون عادي. صفر زائد صفر في صفر صفر، صفر في واحد صفر، واحد في صفر صفر، واحد في واحد واحد، يعني عادي. ملتيبليكاسيون مبدلة، اديسيون هي اللي مبدلة، يعني مبدلة فهنا واحد زائد واحد راه صفر، لكن صفر زائد صفر هي اللي واحد. الا درنا ملتيبليكاسيون هنا كما كتشوفوا في المثال، ملتيبليكاسيون ديال جوج ديال الاعداد بينار، كما كتشوفوا هذا هو المثال ديالهم. كدير الضرب عادي، لكن كتجي الجمع كطبق الجمع هذا. يعني كدير الضرب وانتوما راكم عارفين، ومن بعد كديروا الجمع كما كتشوفوا في هذا المثال اللي عندنا، هاد العمليه كيفاش تتم. يعني هادشي كاين في هذا الفيديو ديال لي زوبيراسيون بينار. فيديو جاي غنشوفوا لا كونفيرسيون، التحويل. يعني غنشوفوا التحويل ما بين البناء للديسيمال والديسيمال للبناء والعكس. هادشي كاين في الفيديو. كنتمنى يكون عجبكم. الى الفيديو الجاي.